Bonjour, je me présente, je suis Kadiri Kautar, psychologue et psychothérapeute. On va essayer de parler d'un sujet qui peut intéresser beaucoup de personnes, la peur de vieillir ou الخوف من التقدم في السن. هذا الخوف هذا اللي كاين بزاف ديال الناس اللي بعض المرات ما كيكون عنده حتى شي علاقه بالسن، حيت كاين شي ناس اللي كيجيهم هذا الخوف هذا في سن يعني اسي جون، كيكونوا عندهم 20 عام و30 عام وديجا كيتخوفوا من هذا التقدم هذا. Donc, ce qu'on peut dire sur la peur de vieillir, c'est que essentiellement, ça n'a pas forcément un rapport avec l'âge. ولكن ما حد الواحد كيتقدم في السن هما التساؤلات والقلق ولي زونغواس كيتبدلوا، وهاد التساؤلات كيبقاو يعني بلوس اون ريلاسيون مع لا ديسيني اللي كيعيشوا فيها. يعني كل ديسيني، كل واحد عقد من الزمن كيجينا بالتساؤلات ديالو، بالقلق ديالو، بلي زونغواس ديالو. و اسونسيالمون ملي كيوصل لواحد الثلاثينات لا فام اسونسيالمون كتبدا تخمم في يعني في ايتابليغ اون ريلاسيون بسيكو افيكتيف ستابل، يعني تزوج، دير وليدات، دير دارها. ابتداء من الاربعينات كيبداو واحد التساؤلات اللي هما بلوس دوردر اكزيستونسيال، يعني الاربعينات كتحطنا ولا كتدفعنا في واحد سكون ابل لا كريز دو ميليو دو في. هاد لا كريز هادي اللي كيولي الواحد كيطرح تساؤلات على شنو درت في حياتي. كتكون واحد لا بيريود اون بيريود اون باس اون في دي بيلان، شنو درت في حياتي و سورتو كيسكو جو بو فير باش ما نفقدش داك النصف الثاني من حياتي، لان دابا كومونسي ليسبيرونس دو في ماشي وكطلع، ودابا عندنا اون موين ا بو ديال 80 زون بالنسبه للرجال و لي فام اوسي. دونك 40 عام كتحطنا في النص ديال هاد لا بيريود هادي، النص اللي ميم كونط اون ا بيردو دي شوز امبورطونط في هذاك النص الاول، كيفاش نديرو باش نقادو تو سكون بو سو سور كوا اون بو اجير باش نقادو داك النصف الثاني. دونك لونفونس ولات il débouche de plus en plus rapidement على l'adolescence. شحال هادي كنا في لا بسيكاناليز كنهضروا على واحد سكون ابل لا بيريود دو لاتونس. La période de latence, c'est une période fine, يعني tout ce qui est sexuel ou intérêt ou tout ce qui est pulsion, c'est une période اللي كنعرفوها بون اكالمي دي بولسيون، يعني ما كيبقاوش داك لي بولسيون كيدفاو من لاج ديال 7 سنين حتى ل 11 12 عام تقريبا. هاد لاج هذا حنا يعني تنبهنا انه ماشي هو كيتقلص ولا كيبدا هاد لاكالمي مع 7 سنين، ولكن تري رابيدمون كندخلوا في واحد لا فاز ديال لا بري ادوليسونس ولا ديال لا بري بوبرتي اللي كيبداو تري رابيدمون واحد تغيرات هرمونيه، واحد تغيرات بسيكولوجيكيه يعني بالنسبه للانسان اللي كيجعلوه يولي دو بلوز اون بلوس دون هاد لي كيستيونمون اللي كيبداو. دونك ديزون فحال الا biologiquement on est vieux de plus en plus tôt, et psychologiquement on est vieux de plus en plus tard. يعني ولا بيولوجيكمون كنوليو كبار وكنوصلوا واحد لو دوغري دو ماتوريتي رابيدمون، كيولي لادوليسون 11 عام 12 عام راه ديجا في بزاف ديال الحوايج اللي ما كانش كيكون فيهم لادوليسون شحال هادي. وفي لو كوتي بيولوجيك مازال المراه ديال 40 عام و50 عام كتشوفها مازال مزيانه، مازال الي بيل، مازال الى دي بريوكوباسيون. ملي كتكون لي بريز اون شارج ولو كوتي بسيكولوجيك ديالها تابع مزيان، اون برينسيپ سا نو بوز با بروبليم ديال هاد لا بور انتونس ديال لو فييسمون. دونك نقدروا نقولوا انه دونك هاد لا بور ني با فورسيمون ليي مع ليتا سيفيل ديالنا ولا السن ديالنا، ولكن هو بلوس اون ريلاسيون مع سكون ابل حنا لا ليبيدو اللي داك لا بولسيون دو في ماشي اللي بدا ان ريلاسيون مع لا سيكسواليتي، مي سي اون ليبيدو في لو سونس لارج ديالها بسيكاناليتيك و بسيكولوجيك دو تيرم، اللي يعني كتعلق بجميع الحوايج اللي كنكونوا حنا اون دي زونفي عليهم، ديالاش كيس دو كوا اون انفي، كيس كون بو فير، شنو هما المسائل اللي كنقدروا ندير، داك ليلان كتعطينا واحد ليلان باش نقدروا نديروا شي حوايج دون نوتر في. ملي كيتقلال هاد لا ليبيدو هادي ديزونك لا بيرسون كتدخل في واحد لا بيريود دو روبلي.
كتجمع على راسها، ما كتبقاش تبغي يعني لو موند اكستيريور il ne s'intéresse pas ليلو فحال. كيولي الخوف من داك لو شونجمون فيزيك ديالها، الخوف من المعامله مع الاخرين، وهذا الشيء كله جاي علاش؟ جاي اون فيت دي زيدي انستالي و بريكونسو. يعني هاد لي زونغواس هادو سي اون فيريتابل انغواس، سي با اون انغواس لي جايه جوست اون انغواس نيفروزي ولا dû à l'ego ديال لا بيرسون، mais ce sont des angoisses fondées dans la mesure où on vit dans une société individualiste et utilitariste, c'est-à-dire qu'on est dans une société où on existe à travers nos performances. Je n'ai une place في هاد لا سوسيتي هادي حتى كنكون انا عندي واحد الدور اللي كنلعبو في هاد لا سوسيتي. ما حتى عندي واحد الدور وانا اكتيف وانا يمكن لي ندير بزاف ديال الحوايج ويعني وانا عندي بلاصتي يعني في يعني في لو مارشي دو لا سيدكسيون، في لو مارشي دو ترافاي، في لو مارشي دو لامور، في لو مارشي يعني في جميع النواحي اللي كيمكننا نهضروا عليهم. ديك كيولي هادشي كيتقلص، كتبدا البنادم ما موجدش ما مهيئش بسيكولوجيكمون لهذا التغيير هذا، كيولي هو براسو il a du mal à se reconnaître lui-même là devant le miroir. S'il ne se reconnaît pas, donc il ne sera pas في واحد لو بروسيسوس داكسبتاسيون. ما يمكنش بنادم يتقبل واحد الوضعيه اللي هو ما مهيئ لهاش. يعني في حال جميع الحدادات اللي كنعيشوا في حياتنا، يعني لي بروسيسوس دو دوي كون في دون نوت في اللي ils sont en relation مع لا بيرت. où la perte elle n'est pas toujours liée qu'à la perte des personnes chères, mais elle peut aussi être liée à la perte de tout ce qu'on peut posséder de cher. حتى هاد الفتره ديال الاربعينيات والخمسينيات اللي كتبدا غالبا من الخمسينيات والستينيات كتكون واحد لا بيريود دو دوي، يعني لا بيرسون كيخصها دير الحداد ديالها ديال بزاف المسائل اللي عاشتهم في حياتها باش تقدر تكون في التقبل ديال شنو جاي، لان ما حدها كتقبل هذاك لو كور ان شونجمون، ما حدها كتقبل داك لو فيزاج ان شونجمون، ما حدها كتقول كيفاش جو بو انفيستير هاد لا ليبيدو ديالي وهاد لينيرجي ديالي اوترومون. وهي يعني بسيكولوجيكمون il devient préparé لهاد التغييرات اللي كيطرقوا. ساشون انه لا فييس كوميم ولا الخوف من الشيخوخه كيبدا عند المراه اسونسيالمون مع لا مينوبوز، ملي كتقطع العاده الشهريه عند المراه. هنا كيوليو كتطرح داك التساؤلات ديال واش مازال عندي بلاصتي، واش علاش هاد التساؤلات هذه كتجي؟ لان في واحد الوقت يعني في لو سياكل اللي قبل من هذا كانت البلاصه ديال المراه والرجل كانوا بريتابلي بارابور ا دي كريتير بيان ديتيرميني. شنو هما هاد لي كريتير؟ الراجل عنده محدو كيخدم ويعني كيقدر يدخل فلوس وكيخدم، هو راه الى سا بلاص في المجتمع وما عنده حتى شي مشكل. داكشي علاش الراجل حتى هو ملي كيوقف في الخدمه وكيوصل لواحد لاج لا روتريت كيوليو دي بروبليم حتى بسيكولوجيك ولا ديبرسيون. والمراه كانت لا يعني لو رول ديالها في لا سوسيتي انتيمون ليي مع لا بروكرياسيون، يعني ما حتى كتقدر دير الاولاد وهي المراه راها ال في بارتي، يعني كتربي كدير عندها بارتي برونونت كتساهم في كل شيء في البيت ديالها مع وليداتها. دي كون اغيت هادشي، ديك الوليدات كيبداو يكبروا كل واحد كياخذ لوتونومي ديالو، كتبدا داك المراه elle se pose des questions على son rôle في هذا المجتمع، ساشون كو ما بقيناش في واحد المجتمع اللي كانت فيه العائله مجموعه بزاف، اللي كان شي كيعاون شي. كانت المراه يعني ملي كتكبر وتكبر وليداتها كتبقى عندها واحد الدور كبير في العائله، الدور ديال الانسان اللي كنرجعوا له في وقت المشاكل، الدور الانسان اللي غادي يعلم بنته مازال دير شحال ديال الحوايج، اللي غتبغي طيب، اللي غتبغي دير شوز اللي ما بقاتش دابا في لا سوسيتي اكطوال ولا قلالت بزاف. دونك المراه ملي كتوصل لواحد ان سيغتان اج كتحس براسها انوتيل. دونك دابا ولات لا فييس ملي كنهضروا عليها كتولي بلوس ليي او سنتيمون دينوتيليتي اكثر منه من السن.
يعني بزاف ديال العيالات اللي ما تيكونوش مقدمين بزاف في السن، يعني مازال عندهم 50 عام 60 عام، مازال فيزيكمون الي انكور تري بيان، مازال يعني في الصحه ديالها مازال تقدر دير بزاف د الحوايج، ولكن كطيح في دي ديبرسيون ديال هاد لابيغ وهاد لونغواس اللي هي متعلقه بالشيخوخه. علاش؟ لان كتحس بهاد لينوتيليتي. انا لاش كنصلح، شنو كندير، شنو بقى لو رول ديالي في لا سوسيتي. وما حد لهاد لو سونتيمون دينوتيليتي كيتانستالا هما سكون ابل حنا لي زيدي ايروني و لي زيدي نوار كيزيدوا في الدماغ. وما حنا اون دي زيدي نوار وحنا اون لانستالاسيون ديال دي كونيسيون ديستوردو اللي كيجعلونا هاد يعني التفكيرات اللي قبيحه واللي نيجاتيف اللي كيجعلوا بنادم كيكون واحد التصرف، واحد لو مود دو فونكسيونمون اوتور ديال داك لي زيدي. هاد لو مود دو فونكسيونمون الا عرفناهم انه اسونسيالمون معلق بداك الافكار اللي هي نيجاتيف، راه غادي نعرفوا كيفاش نبدلوا هاد لو مود دو فونكسيونمون. دون ان بروميير طون نشوفوا الافكار اللي عندنا اللي هي سلبيه باش نقدروا نتحكموا في العواطف ديالنا اللي هي سلبيه، لان افكار سلبيه ما يمكن لها تعطي غير عواطف سلبيه. ما يمكنش يكون عندي انا افكار سلبيه ونكون فرحانه وناشطه. دونك افكار سلبيه وعواطف سلبيه ما يمكن لهمش يعطيونا ان كومبورتمون سان، ان كومبورتمون اللي واحد التصرف اللي هو نقدر نقولوا افيك دو ريكول ومخمم ومعروف وسان. on peut pas être في le comportement réfléchi et analysé. donc شنو كيوقع؟ كيتكونوا واحد الاوتوماتيزمات، c'est ce qu'on appelle les automatismes اللي هما كيكونوا هاد الانستالاسيون دي زوتوماتيزم ما كيكونوش غير في هاد المشكل هذا ديال الشيخوخه، ولكن كيكون في جميع المشاكل اللي هي كتكون يعني الواحد il se met en tête des idées négatives وداك لي زيدي كيجيب دي ديستورسيون كوغنيتيف، هذاك الافكار اللي هي ما مزياناش واللي كيولي عليها ان كومبورتمون نيجاتيف في لا سويت. لو كومبورتمون دائما تيلمون كيبقى يتعود ويتعود ويتعود كو داك لي زيدي il s'installe كيوليو اوتوماتيك. علاش؟ لان كيولي لو باساج سي سكون ابل لي تراس ميوزيك، واحد لي يعني في الذاكره ديالنا ملي كنبقاو نعاودوا الحاجه كدير واحد لا تراس ميوزيك، كدير واحد يعني ان سيركوي ديالها اللي كتديرو بطريقه اوتوماتيكيه بحال السوغان. كنسوقوا في الاول ما كنكونوش عارفين، كنكونوا فيجيلون، كنكونوا ما عارفين شنو غنديروا، عرقانين مخوفين، ولكن ما حد الواحد كيسوق هو لو سيركوي كيدير في الدماغ. باغي في المشاكل البسيكولوجيك ما حد الواحد كيعود ان كومبورتمون هو لو سيركوي سانستال، وما حدو سانستال هما لي زيدي نيجاتيف كيزيدوا والواحد كيدخل في واحد الدائره مفرغه اللي ما كيقدرش يخرج منها. دونك هاد لو فييسمون باش نقدروا يعني ندوزوا هاد لا بيريود في واحد هاد المرحله هذه ندوزوها في واحد لي كونديسيون بوزيتيف. دونك او ليو كو سا سوا اون بيريود ديال دو غير، يعني ديال واحد الحرب اللي هي بيردو دافونس، لان ما نعياو نتحاربوا مع يعني لي سيني ديال ليفولوسيون ديال لاج، راه ما غاديش نقدروا يجي واحد السن فين غادي يبانوا. دونك لا ميديسين كتقدم، العمليات التجميليه كتقدم، ولكن غيجي واحد الوقت فين المسائل غتبان. دونك الواحد فعوت ما يبقى دائما في لو ريفو في لو ديني ديال هاد لافونسمون في لاج. كيفاش نقدروا نوليو هاد لا بيريود هادي تكون بلوس اون بيريود d'intégration ديال هاد لي نوفيل دوني، une période qui ne va pas être vécue par la personne فحال une fatalité ولا une étrangeté. لان كيكون واحد عايش راسو ما كيبقاش يعرفو في المرايه، كيبانوا له شي حوايج اللي تبدلوا عليه. دونك المراه il peut le vivre très de façon très négative. دونك كيفاش نقدروا فعاوت ما تولي غير une période de deuil، هضر الخمسينيات والستينيات يعني غير الحداد ديال شنو داز، كيفاش تقدر تكون une renaissance، يعني كيفاش الواحد يقدر il reconstruit toute sa vie ou le passé autour ديال هاد لي دوني اللي عندنا دابا. هاد لي دوني لا تقبلناهم، الا تقبلنا هاد لو كور دون لوكيل اون في، باسكو سي ان كور dans lequel on vit qui ne nous représente pas forcément، ما حدنا كنتقبلوه وحنا كنتقبلوا الفكره du vieillissement وحنا psychologiquement on va mieux. Donc je crois qu'on a une question. D'accord. Alors une certaine dame تتسأل عندي 29 سنة تقريبا 30 وليت تكثر الخوف ديالي من الموت ومن انه نشرف
وما ندير والو في حياتي. واش هذا مرض نفسي؟ واش هاد شي حاجه عاديه؟ فوالا. داكور. دونك واش مرض نفسي ولا حاله عاديه؟ هو الخوف من الموت يعني عند كل شيء، لان سي اون فرستراسيون اللي كاينه واللي ما كاين منها هروب، يعني بو امبورط شحال كبرنا ولا صغارينا سي اون ايسيو اللي دائما غادي نوصلوا لها. ماتنون شنو هو لا ديفيرونس بين الحاله المرضيه ولو باثولوجيك؟ دائما كنقول سي اون كيستيون دو فريكونس اي دو كونتيتي، شحال من مره كتجيك هذه الفكره في اليوم وشحال ولا فريكونس ديالها، يعني واش كتجيك بزاف حتى كتجعلك انك يعني تكون عندك واحد الاعاقه في الحياه ديالك، ما كتبقاش تقدر تخمم في حوايج اخرين، ما كتجعلكش تمشي يعني تشوف واحد لي بليزير في طرق اخرين. ملي كيكون هاد الاعاقه كونستيتو ان فيريتابل هانديكاب في الحياه ديال الانسان، كنقدروا نهضروا على لا فوبي دو لا مور اللي هي لا تاناتوفوبي اللي معروفه واللي حتى هي خاصها ان تريتمون بسيكولوجيك سبيسيفيك. ماتنون الا كانت كتجي غير بطريقه عاديه ومازال ما وصلاش لهاد الهانديكاب وهاد الاعاقه اللي هضرنا عليها، كيخص الواحد يخمم في هاد الافكار ديالها، لان الفكره اللي تعودت هي خايفه انا ما ندير والو من حياتي في حياتي. دونك هذه الفكره اللي هضرنا عليها، داك لي زيدي بريكونسو اللي ما حدنا كنكونوا لو كومبورتمون ديالنا على دي زيدي نيجاتيف، وحنا كنزيدوا في لو كومبورتمون نيجاتيف وما لي زيدي نيجاتيف كيزيدوا، دونك فحال كنميوهم اون لي نوري. دونك هاد لي زيدي نيجاتيف الا لاله خايفه من انك ما دير والو في حياتك، دير لو بيلان ديال حياتك باش تعرف شنو درتي مزيان وشنو تقدر دير باش تفادى داكشي القبيح اللي درتي. داكوغ. ملي كنديروا ان بيلون اون ابرون دو نو زيرور، ولكن ملي كنبقاو كنهضروا غير على لي زيرور ديالنا وكنهضروا غير على لو كوتي نيجاتيف، اون ابرون با دو نو زيرور. دونك كيسكي في كو كنطيحوا في لو فينومين دو ريبيتيسيون. كيجيب لنا ربي راه حنا كنخمموا، راه حنا اون لو ليبر اربيتر، راه حنا كناخذوا واحد القرارات يعني افيك اناليز وحتى كنرجعوا لبزاف الحوايج، وحنا راه ما كنخمموا ما والو. كما قلت قبيله كنكونوا في واحد لي اوتوماتيزمات اللي كتسانستال، وداك لي زوتوماتيزم هادو كنخمموا كنقرروا اكزاكتومون دو لا ميم فاصون اللي كنكونوا قررنا ديجا ومرات من قبل. دونك غتسيب راسك ليشيك سيغتينمون ما كطرح هذا السؤال الا ويعني تحتي بزاف ديال لي زيشيك في حياتك. دونك لي زيشيك اللي تحتي فيهم غادي يعاودوا يتعاودوا الا ما خديتيش العبره من شنو وقع. وفعاوت ما تقول لا انا ما غنهضرش على داكشي اللي داز، ولكن غادي نقول غنجيب لو شون دو لا كونسيونس، جو في كونسيونتيزي، يعني نجيب شعوريا نجيب داك المشاكل اللي عندي باش نقدر ما نبقاش في لي زوتوماتيزم ديالي لا شعوريا. وشعوريا نقول شنو درت مزيان، شنو قلت، غيكون ان بيلون شنو درت مزيان وشنو درت قبيح، وداك القبيح ناخذ منه العبره وندير جو فيكس دي زوبجيكتيف dans ma vie. لان باش تقدر تمشي بعيد ودير شي حاجه في حياتك il faut fixer des objectifs. Oui, une autre question. انا واحد السيده تتسال: انا عمري 35 سنه وكنحس براسي كبيره لاني ولدت في العشرين وولادي بداو يكبروا، كنحس براسي شرفت، خصوصا راجلي كيبان صغير، هادشي مرضني بزاف. دونك كما قلت في الاول داكشي علاش انا بديت الانترفونسيون ديالي، قلت انه لا بور دو فييسمون نا فورسيمون ما عندهاش علاقه كبيره فورسيمون بالسن، هي كتزيد مع تقدم السن، ولكن كاين الناس الصغار اللي كيكون عندهم هذا المشكل. هاد السيده هذه شنو المشكل اللي عندها؟ ولدت صغيره ولا وليداتها كيكبروا. دونك لو بروبليم برينسيبال ديالها هو انه هذيك لو رول اللي عند المراه اللي هي كنقولوا مع لا بروكرياسيون، وليداتها صغار وكتربي وعندها كيكون عندها واحد لوتيليتي في الدار ما بقاتش كتحس به. دونك هنا رجعنا اللي هضرنا عليه شحال قبيله، هو داك لو سونتيمون دينوتيليتي. انا لاش صالحه كونت جو مو سون انوتيل، كنحس براسي ما بقاش عندي اون بلاص في لا سوسيتي اي جو ني با دو رول لا سوسيال ولا في ما فامي ولا. دونك لا كاسكيت اللي كتكون لابسه داك هاد المراه حياتها كامله كدور اوتو ديال داك الولده والوليدات، كيتزول لها داك لا كاسكيت حيت وليداتها بداو كيكبروا، كتصيب راسها ما الي ديستابيليزي حيت ما عندهاش اوت شوز. دونك هاد السيده هادي الا راجلها كان كيبان صغير يفو كيل كومبرين كو حتى هي كيمكن لها ال بو سانفيستير في اوت شوز دون سا في، دير شي مسائل اخرى وتعلم شنو داز. و الفو كيل كومبرين كو داك الافكار ديال حيت الوليدات كبروا راه هما اللي كانوا ممكنيني انا نكون مراه ونحس براسي مراه، راه الوليدات واخا كيكبروا مازال كيكونوا معلقين بك ومازال محتاجينك في بزاف د الحوايج. دونك كيسكو فو بوفي فير
encore pour vos enfants ou qu'est-ce que vous pouvez faire pour vous investir différemment dans votre vie de sorte à ce que تعاود تبدا تحس داك الشعور بالسعاده لو بليزير خصو يعاود يدخل لك في حياتك بطريقه اخرى. Oui, on a une autre question. Une autre question. Alors, plus tard qu'hier, ma fille m'a annoncé le décès d'un ami de 40 ans. D'accord. Et moi, je vais fêter mes 40 ans le mois prochain. D'accord. Et j'ai commencé à stresser. D'accord. دونك هادو يعني هنا جو ني با اسي ديليمون ما كرهتش انه هاد السيده تعطينا بلوس ديليمون واش هاد لو ستريس عندها شحال هادي وهادي غير لا غوت كي في ديبوردي لو فاز ولا سي ان ستريس اللي عاد بان الا كان ما كان عمره ما سوفون هادو تيكونوا دي جون سوسيبتيبل يعني كيكونوا سنسيبل واحد الهشاشه بسيكولوجيك اللي كتجعلهم ملي كيكون ان ايفينمون نيجاتيف بحال هكا دغيا هما ils s'approprient داك ليفينمون كيوليو بحال هما اللي غادي يعيشوه. دونك هاد السيده هادي دائما المسائل لو كومبورتمون ولا لا بور اللي كيمكن لها تحس بها الانسان هي على علاقه وطيده بالافكار اللي عندنا هذه. ما كرهتش انه الواحد يخليها في دماغه كليغينيت. بغينا نخدموا على لو كومبورتمون نخدموا على لي زيدي اللي هما اللي جينير لو كومبورتمون. الكومبورتمون ما كيجيش من السما. دونك هاد السيده هادي تكون في دماغها هاد السيد اللي هو مات من 40 عام راه سي با لا غراند ماجوريتي اللي كاينه. كيفاش اون بو ريستركتوري سي سكون ابل لا ريستركتوراسيون دي زيدي. هاد ليدي هادي اللي فحال غادي تغلط لها الافكار كاملين حيت هذا مات من 40 عام انا غنفيت 40 عام دونك انا يمكن لي نموت. La grande majorité c'est pas la mort à 40 ans. La mort c'est une frustration اللي ما عندنا نهرب عليها ولكن لا فرستراسيون خاصها تكون جيري لان لا كان اي واحد غادي يخاف من الموت راه حتى واحد ما ينوض مفرشو حتى واحد ما يتعلم يقرا حتى واحد ما يخدم حتى واحد ما يولد الاولاد لان اشاك فوا غادي نخمو انه بو امبورط شنو غندير راني غنموت غدا بو امبورط شنو غنمشي راه الموت جايه. دونك هذاك السيد مات من 40 عام الله يرحمه جيسبر كي لا اكومبلي دي شوز دو سا في. دونك فعاود ما تكون هاد ليفينمون il crée des idées négatives سلبيين في راسك je préfère plutôt que vous vous dites ça va être un point de départ. بغيت نكون vers un départ vers quelque chose de positif. دونك وصلت ل 40 عام بغيت ندير شي حاجه في حياتي اللي غتمكنني انا حتى الا كانت اون ديسباريسيون بروشين اون سي با حتى واحد فوقاش غيموت ولكن نكون dans le plaisir ونكون جي accompli beaucoup de choses dans ma vie. Oui, une autre question. Alors واحد السيده الا عندي 21 سنه وما كرهتش الوقت يتوقف حيت تنخاف بزاف من المستقبل من الموت من انه نمرض. واش هذا شي حاجه عاديه ولا لا ولا مرض؟ كما قلت دائما هو توجور اون كيسيون دو فريكونس اي دو كونتيتي. الا كانت دائما كتخاف من المرض والمرض اللي شافته كيبان لها راه يمكن لها تطيح فيه هادو يعني ماشي حتى لا فوبيا عندها دي فوبيا ولكن عندها امراض اخرى اللي عندهم تسميات اخرى اللي كيمكننا نتطرقوا لهم في حلقات اخرى. ولكن الا كان هذا التخوف هذا زائد على الحد يعني كنصحها انه تمشي تشوف لا في دان سبيسياليست. ولكن اللي نقدر نقول لها دابا هو انه مازال صغيره ما حدها الانستال هذيك الفكره في راسها ديال انه خاص الوقت يتوقف. هو راه الوقت بالعكس عاد غادي يمشي بلو رابيدمون عاد غادي تبدا بحال الفا فوكاليزا غتبدا تكونسونطرا على داك لي سين دو فييس وما حتى كتشوف اون غيد ولا شي مره نسات شي حاجه ولا وقع لها شي مرض ولا شافت في لا تيلي شي مرض وقع لها وهي كتزيد ايلوغمونت سي شانس باش تزيد تشرف وباش تزيد تخاف من الشرف وما حتى كتخاف وهي كتزيد تخاف. كما قلت واحد الدائره مفرغه فين انسان لا بيرسون سانستال وما حدو كيدور هو كيزيد يدور ويل نوري داك لي زيدي. دونك عندك هذا التخوف هذا خاصك تشوف الافكار كي سوطوند هذا التخوف اللي كيجيبوا لك هذا التخوف. هذه الافكار هي هذه شنو هي غتهز ورقه وستيلو وغادي تكتبهم. هذا التخوف من المرض علاش واش هما تخوفات اللي هي لوجيك. دونك واش اي واحد شاف واحد المرض هو غادي يمرضو سي سكون ابل ليبوكوندري سي دي بيرسون ايبوكوندرياك اللي كيشوفوا شي حاجه كيجيو خايفين هذا مات حيت راسو عنده ما عرف شنو كيجيو يقلبوا في راسهم هذا حيت جا ان كونسير il faut pas parler de ça faut même pas on a tellement de tabous في المغرب que ça n'aide pas هاد لي بيرسون هادو. لو تابو هو لو نون دي. حنايا الكونسير الناس كيعيطوا لهم ياس الخير والسلامه il faut pas qu'on cite هاد لابيلاسيون هاد المرض هذا ما كيخصناش نهضروا عليه. اور سكيل فو كومبروند سي كو اللي غنقول هاد السيده وجميع السيدات سي كو الفكره يعني تثبت علميا انه الفكره ما حدنا كنحاولوا نبعدوها وكنحطوها في واحد لو كوان بلا ما نتريتيوها في راسنا وهي كتزيد ترجع لنا افيك بلوس دانتونسيتي.
دونك رجع داك الافكار اللي عندك، ما تخافش منهم، كتبهم، شوف شنو هي لا لوجيك ديالهم وكيفاش غيمكن لك تغستركتورهم باش يمكن لك تصيب شنو هما الايجابيات اللي غيمكن لك تعيش. اون اوتر كيسيون. Alors, بدأتني أدي واحد السيدة. Alors, بدأتني la phobie après l'opération de sciatique. Alors, Oui. comment puis-je m'en sortir? Alors une phobie de quoi? De La peur de la mort. La peur de la mort. داكوغ. دونك هذا اللي فوبي الا كانت دياغنوستيكا وعرفتها انه الفوبي يعني وصلنا لذاك المرحله ديال الاعاقه اللي هضرنا عليها، يعني داك لا بيرسون كتوصل لواحد درجه الخوف وديال القلق الزائد تيلمون زائد كو سا هانديكاب بزاف ديال الحوايج اللي يمكن لها دير في حياتها. وسوفون هاد لي فوبي هادو كنعيطوا لهم كاين واحد ليليمون ديكلونشور، كتكون لا بيرسون بيان سور راه بري ديسبوزي من الاول، راه مش شحال هادي وهي كتجمع بزاف ديال التخوفات والتساؤلات وكيجي واحد ليليمون ديكلونشور اللي كيديكلونشي لنا هذيك لا فوبي. دونك سكيل فو كومبروند سي كو الا كانت اون فري فوبي راه حتى هو كيخصو ان تريتمون، لان لا فوبي ما كتبقاش تنقص، راه ما حتى ماشي وهي كتزيد. ان تريتمون ثيرابوتيك اسونسيالمون ا ترافير لي تي سي سي لي ثيرابي كوغنيتيفو كومبورتمونتال. ما عرفت واش ديجا سمعتيو على هاد لي ثيرابي هادو، ولكن هما راهم يعني طرق علميه، سي اون سون دي ثيرابي سيانتيفيك يعني ما بقيناش في داك لي سيونس هيومان انيكزاكت وكان سا ديبون دو لا بيرسون. ملي كنقولوا علميه يعني اننا عندنا تقنيات اللي كيمكنونا اننا نتفاداو بزاف المشاكل واننا نعلموا المريض باش يديفلوبي واحد المهارات جديده باش ايفيتي هاد النوبات هادو، كسوا في لي فوبي، كسوا في لي تروبل دونكسيتي جينيراليزي، كسوا في لي ديبرسيون، كسوا في تو لي تروبل انكسيو. يعني جانفيت انا جميع السيدات انهم يمشيو للانترنت ويدوروا على لي تي سي سي وغادي يشوفوا انهم احسن علاج لجميع لي تروبل انكسيو اللي كاينين. وي. Alors une autre question. Anas Benouna. Alors, Anas Benouna, j'ai 40 ans et je sens que quelque chose m'empêche de me marier malgré que je suis en très bonne santé. Oui. Est-ce que c'est normal? لا سي كلكو شوز اللي هو باغي يدير واحد الحاجه وكيجي واحد الافكار اللي هما كيمشيو ا لونكونتر ديال لي بونسي ديالو، بيان سور اونتر بارونتيز ما داخلينش في الدومين دو لا نورماليتي، لان نورمالمون كنبغيو كنتزوجوا. ملي كنبغيو نديروا الحاجه وما كنديروهاش سي كو جوستومون او بريالابل عندنا دي زيدي ديستورتو، داك الافكار اللي هي كتعوج في راسنا وما كتبقاش ما كتكون عندها اوكين لوجيك، ولكن اللي حنا كنصيبوا لها اون لوجيك. يعني دائما ملي كيجي المريض راه ما كيجيش يقول لك انا عندي دي زيدي اللوجيك، كيجي يقول لك باغ اكزامبل المريضه انا يدي كتقشر، الجلده ديالي كتقشر والضفار ديالي مشاو، بقاوت لي كنغسل يدي بداك لي زوبسيسيون اللي عندي، بقاوت لي كنغسل بالماء، ولكن غادي الفا سي سكون ابل لا راسيوناليزاسيون، الفا جوستيفي وغتمشي كتبرر داكشي ديالها. ولكن انا لا كنغسل حيت راه الميكروبات وحيت لا كونتاميناسيون وحيت كتعطيك السميات ديال الميكروبات وتعطيك الميكروبات الارض وديال لو كونتاكت. دونك بزاف د الحوايج اللي كنستعملوهم دائما في الكومبورتمون ديالنا باش كنبرروا. دونك هذا السيد هذا جو سوي سور كو ملي كيهضروا مع الناس راه كيصيب بزاف ديال الافكار اللي كيعطوهم، حيت انا عندي هذه وحيت انا مخوف من هذه وحيت انا هذه وحيت انا العيات ما كيعجبنيش فيهم حتى شوز. دونك هاد الافكار اللي كتاخذهم تبررهم خاصك تعرفهم، وملي تكون في هاد لا بيريود دو راسيوناليزاسيون تحاول تاخذ كونسيونس. جو سي كو سي با فاسيل ا فير سول، ولكن على الاقل يكون عندك واحد لا ديمارش في راسك. يفو بروندر كونسيونس في داك الوقت اللي كنكونوا اون جوستيفي لو كومبورتمون، لان طون كون جوستيفي ما يمكنناش نمشيو للتغيير. ما حدنا كنعطيو تبريرات وحنا ما يمكنناش نغيروا. دونك داك التبريرات نوقفوها باش نقدروا نطيحوا في داك لي زيدي ديستوردو اللي عندنا في راسنا، اللي هما هما اللي كيجعلوك تمشي في هذا التخوف من الزواج. وي. Alors une autre question. سلام دكتوره، واش الرياضه مزيانه للمشاكل النفسيه؟ الرياضه سي توجور بوزيتيف. مانتنون سي يا دي بيرسون كي نيم با، ولكن سي توجور بوزيتيف، لان حنا المشاكل النفسيه سوفون الناس كيتسائلوا كيفاش هذا لو بسيكولوج ما كيكتبش الدوايات، ولكن كيفاش الناس يمكن لهم يبراو غير بالهضره اترافير لا بارول. دونك سكو جو في اكسبليكي سي كو هاد لا بارول هادي اون ريلاسيون مع لو سبور ومع اون ريلاسيون مع الدواء، سي كو حنا كنمكنوا من انه الناس يفرزوا واحد الهرمونات اللي كيكونوا في اون بيريود دو ديبريم ولا دو ديبرسيون ولا شاعرين براسهم ماشي هما هذوك، كيكونوا واحد الهرمونات كيقلالوا في الذات ديالنا اللي هما اسونسيلمون لا دوبامين لا سيروتونين. هاد الهرمونات هادو راه هما اللي كاينين في لي زونتي ديبريسور وهما اللي كنفرزوا ملي كنديروا السبور. دونك لا هاد السيده هادي حست براسها مزيان وكانت كعجبها اسونسيلمون دير غير لا مارش، بحال دابا ديري واحد 3 كار دور دو مارش مزيانه للذات ديالها، مزيانه
مزيانه يعني لو فونكسيونمون بيولوجيك وفيزيولوجيك اون جينيرال، ومزيانه لا بسيكولوجي لان كتمكنها من انها تفرز هاد الهرمونات اللي هما تيكونوا ناقصين. داكشي علاش الواحد كيحس براسو مزيان. وي الوغ اون اوتر كيسيون، عدم التفكير في المستقبل نهائيا واش عادي؟ ماشي عادي، لانه هو كنقدروا نقولوا انه لي دو اكستريميتي دائما ما تنكونوش في العادي. بنادم انه يخمم بزاف وانستالي دي فوبي راه خصو ان تريتمون، وما يخممش بزاف خصو ان تريتمون. علاش؟ لان هادو بجوج اون ابيل سا دي كومبورتمون دو مانتيان، سو سون دي كومبورتمون ديفيتمون. الواحد ملي تيكون عنده هادشي اللي كنهضر لكم عليهم، يعني هما تقنيات ديال لي تي سي سي اللي يمكن لكم ديروا عليها لي ريشيرش. ملي تيكونوا عندنا داك الافكار ديستوردو، افكار سلبيه اللي غتعطينا عواطف سلبيه واحاسيس سلبيه، وان كومبورتمون كي ني با ادابتي. ما يمكنش يكون انا عندي افكار قبيحه ودايره ولو انا حاله في راسي وديبرسيون هذا، ويكون عندي ان كومبورتمون يعني واحد التصرف اللي هو ادابتي. دونك التصرف اللي كيكون ان ادابتي كنكونوا كنعيطوا له ان كومبورتمون دو مانتيان، اللي هو ما حدنا كنديروا وحنا اون مانتيان داك لو سيركل فيسيو ديالنا، اون مانتيان داك الافكار السلبيه، لان راه ما حدها كتهرب. وهي شنو كدير؟ الهروب هي كنعيطوا لها لا فيت ولينيبيسيون، لو كونترير ديال لو باساج على لاكت. ما حدها في الهروب في لينيبيسيون وفي لا فيت، وهي كتاكد داك الافكار اللي عندها. دونك افكار انه الا شرفت غادي ما عارفاش انا الافكار اللي عندها، ولكن ما حدا كتهرب وهي كتاكد الافكار، ما حدا كتاكد الافكار وهي داك الاحاسيس السلبيه كيتزادوا، ما حدا في الاحاسيس السلبيه كيتزادوا، وهي لو كومبورتمون انادابتي كيزيد وكيزيد وكيزيد وكيتعود، وما حدو كيتعود هو كيولي اوتوماتيك. هو كيصعب على الانسان ملي كيولي اوتوماتيك انه يخرج من داك الحاله هذيك. Oui. Une dernière question. Oui. J'ai la nosocoméphobie. Est-ce qu'il y a une solution? Alors, je ne sais pas de quoi il veut parler exactement. Donc, c'est une phobie qui concerne quoi? Je n'ai pas une idée sur ça. Donc, j'aimerais bien que la personne puisse nous donner un peu plus d'explications par rapport à ça. Mais est-ce que c'est par rapport au passé, par rapport, si je n'ai pas d'autres éléments, je ne peux pas répondre. Mais en tout cas, toutes les phobies sont intimement liées aux idées négatives qu'on peut se mettre en tête, et sont intimement liées مع داك l'état ديال القلق الزائد اللي nous rend handicapés وفي إعاقة فعلية في الحياة، ماشي شي إعاقة اللي هي غتكون relative واللي qui nous empêche de vivre notre vie de façon normale. Donc oui, il faut s'inquiéter, oui, il faut traiter, oui, il faut pas en rester là. Alors une dernière question parce que le temps est fini. Alors انا في 30 من عمري ما بقاتش عندي رغبه كيف كنت في الخروج ولا اللبس او الخدمه. كنحس انني كنكبر وغادي ندم على هذه المرحله من حياتي ما كنعيشهاش مزيان. انا ما راضياش على راسي هكاك، ولكن ما قادرش نغير هذا الوضع. داكور. دونك هذه الإعاقة اللي كنهضر عليها من قبيله، يعني هي البنت صغيرة وعندها لي ريسورس كاملين باش تقدر دير بزاف د الحوايج، ولكن ما حدها في هاد الافكار وفي هاد لو مود دو فونكسيونمون هي ما غدير والو، لان ما حدها خايفه وهي كتزيد تخوف، وما حدها كتزيد تخوف وهي يعني ال طون فيغ دي كومبورتمون بلوتو نيجاتيف، ما غتكونش في البوزيتيفيزم. وهاد السيده الا كانت هي كتحس براسها ما مزيانش، لان راه في اون بيريود ال كومونس ا سانستالي، ولا يمكن ال سانستالي مش شحال هادي في ان ايتا ديبريسيف اللي هضرنا عليه، هرمونات ناقصه، دونك لو بليزير كيقل، ليلون كيقل، كيولي بنادم في يعني في دي سيمبتوم فيزيك intellectuel et psycho-affectif. Alors, on a une question, une personne qui insiste. Alors, Nada, alors, Sida عايشة في فنلندا. Oui. وعندهم ظلام مدة 6 شهور. Oui. كينتج عليه اكتئاب حاد. Oui, exactement. كيفاش يمكن لهم يتعالج، كيفاش يمكن لها يتعالج منه، لا هي لا عائلتها؟ Oui. Alors هذا c'est un problème qui se pose énormément même ici، ولكن الناس ما عارفينوش بزاف. Ça serait l'occasion qu'on en parle. C'est ce qu'on appelle la dépression saisonnière. يعني واحد الاكتئاب موسمي اللي باغي نهضروا عليه ان شاء الله في حلقات اخرى حتى هو. هذا الاكتئاب الموسمي اللي هو على علاقه وطيده مع الضوء، مع الشمس. يعني جات يعني اكدت الدراسات انه الضوء ديال الشمس ما حدو كيقلال وما حد الانسان هادشي كيأثر له يعني على داك الناقلات العصبيه لي نورو ترانسميتور في الدماغ اللي كيقلالوا حتى هما وكيجيبوا اون ديبرسيون. دونك هنا الا كانت هي عايشه في بلد واحده اخرى من غير المغرب، عندها لا سوليوشن بين بزاف د الحوايج. لا ثيرابي كوغنيتيفو كومبورتمونتال كتعطي ان تري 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 غران ريزولتا تري بوزيتيف.
وكاينه واحد لا ثيرابي اترافير ليكسبوزيسيون une lumière très spécialisée في هذا لو جون دو ديبرسيون. هاد ليكسبوزيسيون كتكون حتى هي اترافير يعني واحد الحصص متعدده، واللي المريض غير كيبدا بداك ليكسبوزيسيون واحد الاشعه على طيف واسع، on appelle ça à large spectre اللي ça donne aussi d'excellents résultats. Voilà. Merci docteur. Avec plaisir وكنشكركم على التتبع ديالكم، وكنتمنى ان شاء الله نشوفكم في حلقات جايه. Merci beaucoup.